السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ مزيانين بخيرين؟ دابا كلشي نسى دوري الابطال، واخا غادي ندوي عليه انا اليوم، ندوي على هذه اللقطة هذه بالاخص. هذه كيستحق فيها الحمراء، ولكن غير انذار عطاه غير الصفراء وخلى اللاعب يلعب، لحقاش البارسا كانت ناقصه ما جلت التاكون في الذهاب، وفي الاخر لعبت بيهم ب11 وما دارت والو، سجلتهم في الشوط الاول والشوط الثاني خرجوا هيداك. المهم الاخوان كما كتشوفوا معنا، حتى من الحكم كيدير لكم واحد الطريقة بانه ما كتشوفوش البطاقة الحمراء، هاي كيشدوها شوية بالراس ديال المصابيع ديالو. ايوا واش غادي نقول لكم الاخوان، كيستفزنا هذا الحكم والو. الاخطاء التحكيميه ضرورية في المقابلة، واخا كل حكم عنده مدقق كل صغيرة وكبيره، وفين ما كان غادي يكون خطا ديال الحكم، واش كيتعمد في الخطا ولا غير كيوقع في الخطا بسبب اللاعبين والضغط ديال المباريات. المهم الاخوان نتمنى يعجبكم فيديو، وشنو كتقولوا على هاد اللقطة ديال البارسا؟ ايوا انتم كتشوفوا اللاعب حركش على الكره بيداه منين طاح.